وديما معكم الجوكر البريكة التفاهة وقلة الأدب. شفتوا هذا المنظر هذا؟ كان واحد المثل باش يقول لك، قال لك ربي يخلف على الشجرة مش على قطاعها. سما الناس تغرس في الشجر بتولي عندنا بيئة نظيفة يا أخي، وانتم جايين تكسروا في الشجر. سما تخدموا غير للكحلة، انتم شعب يخدم للكحلة، ما تشتيوش الخير. في شجرة وما رحمتوهاش، من العقون وما رحمتوهاش، كيفاه انتم راح ترحموا عباد ربي؟ هاي فهموني فيها. شجرة واش دارت لك؟ خي محطوطة مسقمه، خدموها رجلاوها، انت واش مسك؟ واش من مرقه حرقت لك؟ شو ايديك كلاوك ضر قاعك؟ الحز والبغض للدرجة هذه لحق بكم حتى شجرة تكسروها. normalement تعدلوا بلادكم وتريقلوا بلادكم. شجرة يا دين ربي كسرتوها. دوما واش من كائن نحطوه لكم انتم؟ واش من كائن نماركيكم برك؟ الحيوانات ارحم منكم، الحيوانات niveau عليكم، حشرات niveau عليكم. هاي خروات، انا نقول لكم انتم خروات. ربي خلق الانسان من طين، تبالي انتم خلقكم ربي من الكونكاسي ولا من الخرا. هاي من العقون، واش دارت لك من العقون هذه؟ هاي هضروا انتم مع هذم العباد رك، هذم البشرية هذه. وهذوك الناس اللي غرسوا الشجر هذيك داروا حمله تاع غرس، كاينين الناس عباد حمرة بعره مسخين راحوا سرقوا لهم الشجر، كي عاود رجعوا لقاو الشجر مسروقين. سما انتم ما تخليو والو، انتم زايط لكم كيما الجراد المدمر مات. سما علينا وعليكم. قولوا يا المسخين، لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا اللي كسر الشجر إن شاء الله ربي يكسر لك يديك إن شاء الله. مسخين حثالة ولا حثالة، يعجز اللسان عن التعبير. من العقون وما طلقتوش، واحد يعذب في قطة، واحد يكسر شجرة، واحد يسرق شجرة. وش بيكم؟ وش بيكم؟ وش بيكم؟ شعب وليتو هاك، وش بيكم؟ عبكم وليتو خروات ولا وليتو خروات، حاشا اللي ما يستاهلش. وانا نطلب من الجهات الامنية، السلطات الجزائرية تحقق في هذا الامر، واللي تعرفوه باللي هو اللي دارها شبعوه طرايح، شبعوه قرمه باه يتربى، ولا ضربوه الليدين هك، ضربوه الليدين بالقرم باه يقرع. لا حول ولا قوة إلا بالله. خي عباد يا خي رانا عايشين مع جدهم الحلوف، تقول معفور رانا عايشين، تقول عايشين في غابة. والسلام عليكم ورحمة الله. كليبي.